السلام عليكم. تي بي الثاني اللي هو نديرو يكون على شكل بورت او اون في اش دي ال. طابلة فيريتي ديالو هي هذا وهذا. زيرو زيرو لا سورتي زيرو، ان زيرو لا سورتي ان، زيرو ان لا سورتي ان لا سورتي ان. دونك الفونكسيون ليكواسيون لوجيك ديالو هي اس ايكال ا بلس بي. لو سيركوي ديالي غيكون على هاد الشكل اللي عنده دو زونطري ا و بي و سورتي وحده اللي هي اس. غادي نعاودو لدوك المراحل كما هذا باش نحفظوهم مزيان. اول حاجه هي ليبراري اي 3 زو بوان فيرغول يوز اي 3 زو بوان اس تي دي تيري لوجيك تيري 1164.all بوان فيرغول. غندوزو لونتيتي وكيف ما قلنا ان اونتيتي كنحطو الشكل ديال السيركوي من على برا. سيركوي is وكنسالي and. كنحاول هذا باش نديرو الاولاد الاند الاخر باش منساهاش من بعد. سيركوي كما شفنا هنايا لو سيركوي ديالي هو هذا، عنده دو زونطري وعنده سورتي وحده. لو تيب ديالهم هو اس تي دي لوجيك. دونك ان بيت بور فيرغول ندير ا فيرغول بي، لان ا و بي عندهم ميم تيب، يعني بحال بجوجهم دي زونطري، عندهم دي زونطري او ميم تيب. يعني ندير ا فيرغول بي دو بوان ان اس تي دي. لو تيب ديالهم اس تي دي لوجيك بوان فيرغول. عندي سورتي وحده اللي هي اس دو بوان اوت اس تي دي لوجيك. ساليت نسد بارونتيز، ملي كنسالي كنسد بارونتيز وكندير بوان فيرغول. دابا ساليت لو سيركوي من على برا. دابا نشوفو شنو كاين، شنو الكومبورطمون ديال هاد لو سيركوي. دون لو سيركوي هو واحد البور او اللي داخل لي دو زونطري و عنده سورتي وحده. دونك جوست الكومبورطمون كنديروها في بارتي اركيتكتور ارش اوف سيركوي. هاد ارش و سيركوي نتوما اللي كتسموهم كما اللي السميه اللي بغيتو ديروها. دونك نبدا بيجين يعني كما كتشوفوا هنايا كاين لي مو كلي كيعطيوهم ليا بالازرق، لان ديجا انا مونغيستري هاد الفيشي بالاكستونسيون بوان في اش دي. دونك كيعرف ان هادوك راه لي مو كلي ديال في اش دي ال. بيجين وفي الاخر اند ارش. دابا بقى لي غير نحط ليكواسيون ديالي في الاركيتكتور اللي هي اس ا و بي. دونك هنا نديرو اس و سوا. دونك لافيكتاسيون كنديرها انفيريور او ايكال ا و بي. اور حيت بلونجلي اور بي. غنكومبيلي لو بروغرام ديالي. زيرو ايرور، ما عندي حتى ايرور في البروغرام. من بعد غادي ندير سيميلاسيون. دونك كما قلنا سيميلاسيون كنجيو الوايف فورم اديتور، كليك دروا اونتري نود فورم اس ان اف ليست. دونك هنا بقى عندي هذيك الفيشي القديم اللي باقي عارفو، خصني نسدو. نعاود كنجي هنا كان الفايل سيت بروجيكت تو كورنت فايل، يعني البروجيكت الثاني انغيستري. نعاود نكومبيلي. زيرو ايرور ندير لي ستار. اوكي
اوكي. دابا نجي نعاود ندير ويف فورم اديتور ليست ها هما او بي و اس اجوتي. اوكي. دابا عندي لي زونطري ديالي وهادي لي سورتي. دونك بغيت نفالي هاد لونطري هاد لي زونطري باش يبان ليا الاخر بليزيور فالور ونشوف لو ريزولتا ديالهم، نشوف السورتي كي غتكون. دونك غنجينيري واحد سينيال اللي غيكون على شكل سينيال كاري هو هذا. نجيو لبي حتى هي بغيت بي خصها تكون خص يكون بيناتهم واحد الديكالاج باش يبان ليا في هذيك الزيرو والأ والأ زيرو. خاش كنديرو واخا الا درنا هكا يعطيني نص يكونو دي سينيو سانكرون. دونك خاصني نشوف الطريقه اللي نخليهم يكونوا ديكاليين بيناتهم، يكون واحد الديكالاج بيناتهم باش تبان ليا الريزولتا ديالي، ولا سواء نعطيها زيرو سواء نعطيها الان ونشوف البلاصه فين increment by multiple by دونك درت هنا نشوفو هنايا. دونك هنايا درت عطيتهم بحال لانفيرس ديالهم، انفيرسا ليا على الاخر. دونك شوف هاد الريزولتا بعدا نشوف شنو تعطينا. هنايا زيرو ان ديما تبقى في الان، لان هنايا ديما كاين هنا الا كان ا في الزيرو والاخرى غتكون في الان. دونك ماشي ما باش انايا على هاد الشكل بنحاول تكون شي اللي تكون واضحه تكون باينه. دونك خليها هكا وانا نفاري، مره نعطيه الان مثلا نعطيه الأ نخليها ديما في الان ونشوف. دونك هي تبقى ديما في الان. دونك هنا كنجيو لهنا باش ما تكونش الأ و البي ما يكونوش كيتشونجاو اون ميم طون بحال كنجيو لهنا نديرو ملتيبل باي مثلا دو باش تشونجا كما لاحظتو هنايا. دابا مبقاش كيما بحال دابا غادي نجينيري سيمولاسيون ديالي ونشوف لا سورتي كي غتكون. دونك كما كتلاحظوا هنايا هنا ا زيرو و بي زيرو ا زيرو. دونك لا سورتي كاينه عندي زيرو، لونطري الاولى فيها ان والثانيه زيرو، سورتي ان زيرو ان بقات عاوتاني تشونجات حتى تولي لو شونجمون امتى كتولي اس زيرو هي ملي كيكون ا في الزيرو و البي في الزيرو. دونك هنا سالينا تي بي لا قبل نخدمو عليه هو النيت ونديرو دابا غير نبدلو غير اوليو باش يكون ا بلس بي غنديرو ا اند بي، ما نديروش اور غنديرو لو بورت اي اند. دونك نرجعو للبروغرام ديالنا الاولاني ونرجعو نبدلو غير هاديك الفونكسيون هي اللي غنبدلو. دونك نسد هذا نرجع للبروغرام ديال الاولاني ونديرو نحاولو نشوفو لي بور الاخرين اللي فيهم دو زونطري و سورتي وحده. دونك لا درنا اند نشوفو الريزولتا ديالنا اللي درنا. دونك كومبيلي البروغرام ديالي هو هذا. غادي نجي ندير سيمولاسيون ليست ستار. اوكي. دونك هذا نجينيري
لونطخي ديالي اوكي. كيبان نمشي يوضح شويه. دونك لونطخي الاولى هي هادي، لونطخي الثانيه عاوتاني نديرو هنايا باش ميكونوش بحال بحال، هي هادي. دونك كما كتشوفو هنايا لونطخي لي زونطخي بجوج السينيال ديالهم هو هذا. دابا ندير سيمولاسيون اوكي وي. كما كتشوفو هنايا هادي هي السيمولاسيون ديالي 0 0 0 1 0 0 0 1 0. ما كتولي حتى تولي عاد اس كتولي ملي كيكون بجوجهم فيهم الان عاد لا سورتي كتكون عندي ما حد شي وحده فيهم في الزيرو ولا بجوج في الزيرو ديما لا سورتي تكون في الزيرو. دونك هذا البورت بور اي. هو عاوتاني نشوفو مثلا الكزور، الا درنا الكزور خا الكزور نرجعو للبروغرام ديالنا نبدلو غير لا فونكسيون ديالي هي اللي غتبدل. ايوا دابا نردوها نديرو كزور. كزور شنو الكزور؟ هو ان الا كانوا الكزور لا سورتي كتكون ايكالا الا كانت ديفيرون دو بي. الا كانت بحال بي لا سورتي غتكون ديما زيرو. كومبيلي غادي ندوزو لهنا نديرو سيمولاسيون عاوتاني اوكي. لا معطينيش واقيلا، لا خصني نسد هذا نحيدو ونسدو نعاود من جديد. وورد فورم اونطري ليست. هاد لي زيتاب كنحاولو يتعاودو بزاف باش يوليو ساهلين، مبقاش نلقاو فيهم مشاكل وصعوبات. لا سورتي الثانية نديرو هكا ملتيبلي فوا دو اوكي. دابا نديرو السيمولاسيون ديالي اوكي وي اوكي. نشوفو الريزولتا دابا ديالنا هنايا. شو قلنا لا سور في الكزور لا سورتي ايكالا الا كانت ديفيرون دو بي. الا كانوا بحال لا سورتي غتكون زيرو. غادي نشوفو هنا عندي زيرو و دونك ديفيرون سورتي هنا عندي و فهاد البلاصة عندي مع يعني بحال لا سورتي زيرو. هنايا عاوتاني زيرو زيرو لا سورتي زيرو. هنايا زيرو لا سورتي هنا زيرو و لا سورتي هنا لا سورتي زيرو. دونك الكزور خدام مزيان. دونك هادي هي الفونكسيون كزور. وهنا سالات هاد التي بي الثاني